السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعمل واحد لو ريزومي جينيرال بالنسبه للماده ديال لاناليز 1 لا بروميير شابيتر اللي هو جينيراليتي سور لي سويت غيال. كيف كتعرفوا بلي هاد لا بروميير شابيتر راه دائما كيتحط في الامتحان سو فورم كيسيون دو كور سوا ايكري او بيان كو سي ام. فوالا دونك هاد لا فيديو غادي يكون هو يعني غادي نشوفوا فيه واحد الريزومي جينيرال بالنسبه لهاد لا بروميير شابيتر. فوالا دونك نبداو على بركه الله. لا بروميير بروبريتي اول خاصيه تو سويت كونفيرجونت اي بورني. اشنو كنعنيو بهاد كونفيرجونت؟ كتعني متقاربه. فوالا دونك هاد الكلمات راه مهمين بزاف. كونفيرجونت كتعني متقاربه، بورني كتعني محدودة. فوالا تو سويت كونفيرجونت اي بورني يعني جميع المتتاليات متقاربة راه هي محدودة. فوالا دونك هاد الكلمات ديال كونفيرجونت و بورني راه غادي تبقاو تسمعوهم بزاف، دونك ضروري خصكم تعرفوا كونفيرجونت قلنا هي متقاربة، بورني هي محدودة. تري بيان. La deuxième propriété, deux suites bornées plus monotone et convergente. اش كنعنيو بهاد الكلمه ديال بورني؟ هي محدوده. فوالا دونك بورني كتعني محدوده، مونوتون كتعني هذا كتعني احاديه، كونفيرجونت كتعني متقاربه. يعني تو سويت بورني بلس مونوتون اي كونفيرجونت جميع المتتاليات محدوده بلس محاديه راه هي متقاربه. فوالا. La troisième propriété, deux suites réelles convergentes et bornées versent la même limite. يعني شنو كنعنيو بهاد convergente؟ هي متقاربة، بورني كتعني محدودة. خاصنا نتعودوا على هاد لا سينيفيكاسيون، دونك هاد المصطلحات خاصنا نتعودوا عليهم. deux suites réelles convergentes et bornées versent la même limite يعني جميع المتتاليات حقيقية متقاربة فهي بورني. Verse la même limite. Très bien. Quatrième propriété, يعني الخاصية رقم 4. Deux suites adjacentes sont toujours convergentes vers la même limite. Voilà شنو هي la suite adjacente؟ La suite adjacente كتعني متتالية محادية. خصكم تعقلوا على هادي، دائما هادي بقاو تسمعوها. لا سويت ادجاسون كتعني متتاليه محاديه، كونفيرجونت هي متقاربه. يعني الا كان عندك جوج ديال المتتاليات محاديه راه دائما متقاربه، سون توجور كونفيرجون دائما متقاربه في نفس النهايه، فيرس لا ميم ليميت. فوالا دونك هذه هي لا سويت ادجاسون. cinquième propriété يعني الخاصية رقم 5. Une suite bornée n'a pas toujours convergente. لا سويت بورني كتعني متتالية محدودة، convergente قلنا دائما هي متقاربة. فوالا une suite bornée n'a pas toujours convergente يعني إلا كانت عندي واحد متتالية محدودة راه غير متقاربة. دائما هذه إلا عندي واحد لا سويت يعني متتالية يعني محدودة غير متقاربة. فوالا. La propriété 6 يعني الخاصية رقم 6. Les suites qui tendent ou bien les suites qui contiennent يعني كينتميو plus l'infini ou bien moins l'infini sont divergentes. الكلمة ديال divergent كتعني غير متقاربة. فوالا دونك شنو كنعنيو بهاد الخاصية؟ خصك تفهم مزيان هاد الخاصية. دونك الا كانت عندي مثلا واحد النهايه كنمشي كنحسب واحد النهايه ديال واحد لا سويت، الا تلاقيتها ملي كنحسبها دونك الريزلت تلاقيتها بلس لانفيني او لا مو لانفيني، فهاد الحاله كنقول بلي ديك لا سويت اللي حسبت الليميت ديالها راه ديفيرجونت. فوالا دونك هذا هو لا سينيفيكاسيون ديال هاد لا بروبريتي. لا بروبريتي 7 يعني الخاصيه رقم 6. سي la dérivée de la fonction f' est positive sur l'intervalle i, alors la fonction f est croissante sur l'intervalle i.
فوالا دونك باش نقرب لكم يعني ليماج ديال هاد لا بروبريتي. كيعطيك في التمرين راه كيعطيكم واحد لا فونكسيون اف دو زيكس اولا جي دو زيكس اولا اش دو زيكس. كنمشي كنعمل لا ديريفي ديال هذيك ديال هذيك الداله صافي. كنمشي كنعمل لا ديريفي ديالها. دونك كنمشي كنعمل لا ديريفي ديالها الا تلاقيتها بوزيتيف على داك الانترفال اي، يعني الانترفال اي راه كيتعطى لك في التمرين على حسب. الا تلاقيت هذاك الاشتقاق بوزيتيف راه تنقول بلي ديك الداله اف دو زيكس راه كرواسونت. خص تكون هاد لا كونديسيون سي اف بريم اي بوزيتيف، يعني الاشتقاق ديال ديك الداله خاصها تكون موجبه. هاد نقول بلي يعني الداله اف راه كرواسونت سوغ هاد لانترفال. تري بيان. لا دوزيام كونديسيون سي اف بريم، يعني الا مشيت درت الاشتقاق ديال ديك الداله اف بريم اولا اش بريم اولا جي بريم سا ديبون وتلاقيتها نيجاتيف سوغ لانترفال اي، الوغ الداله اف اي دي كرواسونت. الكلمه ديال كرواسونت كتعني تزايديه، يعني كرواسون كتعني تزايديه، ديكرواسون كتعني تناقصيه. تري بيان. دروكا غادي نتعرفوا على لي دومين دو ديفينيسيون ديال لي فونكسيون en général. La première fonction est la fonction de la racine du x. Il définit sur l'intervalle fermé à droite 0 et ouverte à gauche plus l'infini. يعني مغلوق في الزيرو على اليسار ومفتوح على اليمين في البلوس لانفيني. دونك هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا راسين دو زيكس. دروكا غادي نتعرفوا على لو دومين دو ديفينيسيون ديال لوغاريتم نيبيريان. لا فونكسيون دو لوغاريتم نيبيريان دو زيكس est définie sur l'intervalle ouverte à gauche في الزيرو et ouverte à droite في البلوس لانفيني. فوالا دونك هذا هو لوغاريتم نيبيريان دو زيكس، يعني مفتوح على المجال اليسار في الزيرو ومفتوح كذلك على اليمين في البلوس لانفيني. دروكا غادي نتعرفوا على لو دومين دو ديفينيسيون ديال ليكسبونونسيال دو زيكس. لا فونكسيون دو ليكسبونونسيال دو زيكس est définie sur R. فوالا دونك هادي راه شي حاجه اللي سهله وباينه، يعني الداله ديال ليكسبونونسيال اكس معرفه على المجال R، و R هو دونك يا اما نديرو R او لا R موان لانفيني بلس لانفيني. فوالا. La dernière domaine de définition, un polynôme كيتكون من جوج ديال لي فونكسيون f du x et g du x est défini sur R. فوالا كيكون عندك هنايا جوج ديال البولينوم f du x وكذلك g du x. كنعرفوا بلي البولينوم ديال f du x راه معرف على المجال R وكذلك g du x معرف على المجال R. دونك un polynôme c'est toujours يعني لو دومين دو ديفينيسيون ديالو هو دونك R. فوالا. دروكا غادي نتعرفوا على لا سويت دو كوشي، يعني كاين اللي كيسميها لا سويت دو كوشي او لا تيوريم دو كوشي، يعني مبرهنات ديال كوشي. شنو هي الخاصيه ديال هاد المبرهنه ديال كوشي؟ تو سويت غيال كونفيرجونت اي دو كوشي، جميع المتتاليات حقيقيه متقاربه هي كوشي. وشنو هي دونك يعني هاد كوشي؟ هي هادي. فوالا دونك هادي هي الخاصيه اللي كيتميز بها هاد لا سويت دو كوشي. كيلكو سوا واحد الكونستانت سما هو دونك يعني بسيلون او لا الفا، سا ديبون كتسمى بسيلون او لا الفا بيتا اكسيتيرا. المهم كونستانت كيلكو سوا بسيلون ستريكتومون سيبيريور ا زيرو، يعني مهما يكون واحد الكونستانت اللي هو بسيلون كبر قطعا من زيرو اي يعني كيلكو سوا بي كيو، يعني مهما يكون واحد لونسومبل كيتكون من بي اي كيو كي كونتيان كينتميو هاد لي دو زونسومبل كينتميو لونسومبل ان امبليك لا سويت او بي، دونك يعني او بي موان لا سويت او ان انفيريور او ايغال هاد الكونستانت. فوالا دونك يعني بسيلون. دونك هادي هي لا سويت دو كوشي. دونك راه ممكن تحط لكم ليكزامان على سو فورم كيستيون، يعني سو فورم كو سي ام.
Voilà, ou bien écrire ممكن يقول لك donner la définition ou bien le théorème de Cauchy. donc خصك تكتب لي هذه كاملة. دروكا غادي نتعرفوا على لا فورميل دو بينيز. هاد لا فورميل دو بينيز تري امبورطون، ديجا قريتوها في الباكالوريا ولكن ما عطيتوش ليها هذيك الاهميه كبيره، ولكن في الموديل ديال اناليز في هذا الموديل ديال اناليز راه مهمه بزاف وكتحط في الامتحان. هذه كتحط في الامتحان سو فورم كيستيون دو كور. و فوالا دونك ركزوا معايا مزيان. هاد لا فورميل دو بينيز مناش كتكون من جوج ديال لي فونكسيون اف و جي الوردر ان. هذه كتسمى انيام. هاد الوردر ان هو انيام 2x فوالا ايغال لا سوماسيون بي ايغال 0 جوسكا ان. هنا راه الترتيب راه مهم، من بي ايغال 0 جوسكا ان. كندير هنايا سي، لاحظ معايا كندير هنا سي. شنو كندير هنا؟ كندير هنا من ان، يعني من ان جوسكا بي. راه الترتيب مهم، من ان جوسكا بي مضروب في لا فونكسيون اف دو زيكس. كندير هنا اف دو زيكس الوردر ان ناقص بي، دونك ان ناقص بي فوالا مضروب جي دو زيكس الوردر بي فوالا. دونك هنايا راه الترتيب راه مهم، ما غاديش ندير هنايا مثلا الا درت هنا سي بي ان راه غلط، غتمشي كلشي غلط في الحساب. دونك راه الترتيب هنايا راه مهم فوالا. وبالنسبه اللي بغى يفهم مزيان هاد لا فورميل دو بينيز راه كاين واحد الفيديو عملت كاين واحد الفيديو فيه تقريبا المده ديالو ساعه وفيه كيستيون دوكر. يعني اللي بغى يدير مراجعه شامله راه ممكن يشوف داك الفيديو ديال اللي فيه كيستيون دوكر، راه شرحت فيه لي ديتاي ديال هاد لا فورميل دو بينيز و لابليكاسيون ديالها كذلك. تري بيان. دروكا غادي نتعرفوا على واحد لا ميثود ديال لا سويت، كيفاش نعرفوها واش كرواسونت او لا دي كرواسونت بواحد لا ميثود اللي هي سامبل. فوالا سي او زيرو سيبيريور او ايغال او واحد. يعني شنو كنقصد بهاد او زيرو؟ او زيرو راه ديجا هو كيتعطى لكم في التمرين، يعني او زيرو راه ديجا كيتعطى لكم في التمرين ديال واحد لا سويت. خصك انت تمشي تحسب هاد او واحد، كتعوض ديك لا سويت او زيرو زائد واحد وكتمشي كتحسب هاد او واحد. ملي كتلاقى القيمه ديالو يعني لا فالور ديالو كتجي كتقارنها مع هاد او زيرو. الا كان هاد القيمه ديال او زيرو سيبيريور او ايغال واحد كنقول بلي لا سويت اي دي كرواسونت، يعني متتاليه تناقصيه. صافي تري بيان. نشوفوا دابا لا دوزيام كونديسيون، يعني لا بروميير كونديسيون الا ما تحققش ندوزو لا دوزيام كونديسيون سي او زيرو انفيريور او ايغال واحد. يعني او زيرو قلنا لكم دائما كيتعطى لكم في التمرين، ولكن كنمشي كنحسبوا هاد او واحد كنجي كنقارن. الا تلاقيت لا فالور ديال او زيرو انفيريور او ايغال يعني صغر قطعا صغر او يساوي واحد كنقول بلي لا سويت كرواسونت، يعني متتاليه تزايديه. فوالا دونك هادي هي لا ميثود باش كنعرفوا بلي لا سويت دي كرواسونت و لا سويت كرواسونت.